السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندنا اليوم شرح الكاشف أو جهاز كشف المعادن الهجين. شرح إن شاء الله تعالى يكون مفيد لكم، والكل يصنع هذا الجهاز. حقيقة هذا الجهاز ممتع. يا إخوان، اليوم بدنا نقسم الجهاز إلى قسمين: قسم مستقبل وقسم مرسل. طبعا راح نجيب صورتهم وكيفية الربط آخر إشي مع بعض، بس خليكم معنا بهذا الشرح. عندنا القسم الأول اللي هو قدامنا القسم المرسل. القسم المرسل، وقبل ما أبدأ بالقسم المرسل بدي أذكر إنه إحنا عملنا فيديو عملي للأخوة اللي فاتهم الفيديو العملي، تجارب 4 ملفات على هذا الجهاز، والعمق كان رائع جدا. تجدوا الصور والرابط الفيديو للشرح العملي في صندوق هذا الفيديو. نبدأ. دائرة المرسل هي دائرة معروفة لدينا، جربناها على كثير من الأجهزة السابقة لدينا في هذه القناة. تتكون من ترانزستور NPN. ممكن يكون بلاش أذكر اسم ترانزستور معين، لأني بآخر صورة بهذا الشرح إن شاء الله تعالى راح أعطيكم مجموعة من الترانزستورات المرشحة للعمل بهذا الجهاز بكفاءة. خلينا نركز على القطاع. القطاع عبارة عن 3 أنواع من القطاع. عندنا ترانزستورات عدد 3 في دائرة المرسل، هذا تكوينها. وعندنا 104 مكثف 104 معروف اللي هو 100 نانو. وعندنا المقاومة 10 كيلو، جميع المقاومات 10 كيلو. إذا جميع المكثفات 10 كيلو وجميع المقاومات 10 كيلو. الملف يتم تركيبه في مكان الملف الأول مذكور هون كويل 1 بين نقطتين، يكون الملف الأول، والملف الثاني مذكور بكويل 2 اللي هو فوق الملف الثاني بين هاتين النقطتين. طبعا سامحوني، اليوم راح يكون عندنا مجموعة من الصور. عندنا الجزء الثاني اللي هو دائرة المستقبل. دائرة المستقبل هذا تكوينها أمامكم يا أخوان. دائرة المستقبل تتكون من المكثف 1 مايكرو قطبي طبعا، والمجموعة من المقاومات. أنا حاط الصورة الحقيقية للمقاومة عشان تعرفوها بالألوان، وحاط قيمتها أيضا قيمة المكثفات حاطهم أمامكم على الشاشة. وهذا الاي سي اللي هو LM358. بدي أذكر المقاومة اللي راكبة بين الرجل رقم 1 والرجل رقم 2 على الاي سي، هذه مقاومة 1 ميجا. قيمتها 1 ميجا، هذه المقاومة بين الرجل 1 والرجل 2. طبعا هذا التكوين البسيط اللي أمامكم أدى مفعول قوي بفضل الله سبحانه وتعالى. المكثفات القطبية جميعها تتحمل فولت أكثر، أو فولتية أكثر من 16 فولت، يعني 16 فولت فما فوق. ممتاز جدا. خلينا نشوف باقي الصور. الحقيقة عنا تكوين الدائرة ككل. خلينا نشوف الدائرة، ربط الدائرة. هذا هو ربط الدائرة أمامكم يا أخوان. زي ما انتم شايفين الجزء الأول المرسل اللي حكينا عنه، وهي كيفية ربطه بدائرة الاستقبال. الآن زي ما انتم شايفين يعني ربطها سهل، وقطع الجهاز سهلة وبسيطة، ومفعولها قوي. يعني العمق يعطيني، إذا طبعا أنا جربته بأحد المرات بعطي لغاية 1.5 متر العمق. في التجربة أعطانا تقريبا 125 إلى 135 سنتي. خليني أذكر بشغلة برضو بالترانزستور يا إخوان. الترانزستور مهما كان نوع الترانزستور اللي قدامكم اللي بيحكي عنه، لازم انتم بتقيسوا على الافوميتر ارجل الترانزستور، بحيث يتم تركيب الإيمتر مع السالب. ارجل الترانزستور لازم تقيسوها. طبعا الإيمتر دايما مع السالب،
والبيس اللي هو القاعدة دائما هو يأخذ الإشارة من الخلف ويخرجها من خلال الكوليكتر. إذا عندنا هذا تركيب طبعا معروف لدى الكهربائيين. أي واحد ممكن يعني بسهولة يعرف كيفية تركيب الترانزستور من خلال البحث في جوجل، وإن شاء الله ما بتغلبوا فيها. قيم المقاومات بدي أحكي شغلة، ممكن مثلا ما بنلاقي 62 كيلو اوم. المقاوم بالوسط الوانها زي ما انتم شايفين ازرق احمر برتقالي. ممكن ما لقيناها، شو بدنا نعمل؟ ناخذ مقاومتين 33 كيلو 33 كيلو نربطهم على التوالي، بصير عندنا 66 كيلو، برضو يمشي حالها. ممكن 68 كيلو اذا ما لقينا برضو يمشي حالها. وكذلك باقي المقاومات يا اخوان. عندنا 120 كيلو 470 كيلو، وفي عندنا بالاخير بي سي 547 الترانزستور. يا اخوان الترانزستور ممكن يعني خلينا نحكي عنه الان عن الترانزستورات. شو هي الترانزستورات المرشحة للعمل؟ خليكم معنا بهاي الصورة يا اخوان. انا حاولت اني اقرب ارجل الترانزستور سي 1815 لانه متوفر بالتلفزيونات القديمة بكثرة. شايفين الارجل؟ هذه هي الارجل الحقيقية للترانزستور سي 1815. بيكون الإيمتر على الشمال، الكوليكتر بالوسط، والبيس على اليمين، عكس الترانزستور اللي هو بي سي 547. بي سي 547 البيس بالوسط والكوليكتر على الشمال والإيمتر على اليمين. بدكم تراعوا دائما بتركيب الأجهزة أرجل الترانزستور. الترانزستورات المرشحة للعمل بكفاءة بهذا الجهاز عندنا بي سي 547، بي سي 548، بي سي 549، بي سي 550، وعندنا 2 3904 هذا ترانزستور أيضا قوي. في عندنا 2 ان 5551، وفي عندنا سي 1815. هذه ترانزستورات جميعها قوية وترانزستورات مرشحة للعمل بكفاءة. طبعا في ترانزستورات أخرى ممكن. الآن خلينا نظرة سريعة على الملفات اللي تم تجربتها وتحقق عمق جيد. عندنا الملف الصغير قطره 12 سم، عدد لفات 11 زي ما انتم شايفينه. طبعا هو لالتقاط العملة يعني، ولكن يعني ليس لأعماق كبيرة. وطبعا بصراحة أنا حبيت أجربه للتجربة أمام الشاشة بالفيديو السابق، لكن لا أنصح به كونه عمقه قليل جدا. عندنا الملف الثاني قطره 30 سم، عدد لفات 7. ويفضل بالملف الثاني اللي هو قطر 30 سم انه نعمل ملفين ونوازنهم مع بعض علشان نحصل على عمق جيد بهذا الملف. الملف الثالث وجربناه كمان اللي هو طول 60 سم وعرض عفوا أنا كاتب عرض 60 سم، الحقيقة هو وقع خطأ مني. العرض 30 سم، طول 60 سم وعرض 30 سم، عدد لفات 5. إذا هذا هو الملف، طول 60 سم، عرض 30 سم، عدد لفات 5. هذا هو الصحيح بهذا الملف. الملف المربع اللي هو الكبير 60 سم وعدد لفات 4 بهذا الشكل. هذه أشكال الملفات، وإن شاء الله تعالى زي ما حكينا راح تلاقوا الوصف في وصف هذا الفيديو العملي للتجربة، وراح تلاقوا رابط موقع بحيث تتفرجوا على هاي الصور اللي أمامكم بشكل واضح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.